السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. درس الفيديو ديالنا هذا النهار سهل هو كنحتاجو ان مثلا عندنا ال fil ديالنا ندينيدي، كنحتاجو هاد السلك هذا غادي نديرو في واحد la borne، مثلا نديرو في هاد الطفايه هادي، نديرو السلك ديالنا هنا، ولا نديرو مثلا في disjoncteur هنايا، نديرو السلك ديالنا هنايا، خصنا نزيرو اولا نفتحو السلك. يعني قبل لا نديرو السلك خصنا نفتحو ال disjoncteur، خصنا نديرو ال disjoncteur باش نفتحو. منين نديرو السلك ديالنا خصنا نسدو ال disjoncteur. الدرس ديالنا هاد النهار هو على الشدة ديال الطورنوفيس، كيفاش الطورنوفيس كيفاش غادي نديرو نخدمو به، كيفاش نديرو نخدمو في الطورنوفيس. كل واحد كيفاش كيدير يخدم الطورنوفيس، يعني هكا يعني خدمة شوية ثقيلة، خصوصا الا كان ال vis مزير. الا درنا هكا بجوج اليدين ما يمكنليش نخدم بجوج اليدين. المهم الطريقة اللي مناسبة بزاف وهي انني نخدمو على هاد ال interrupteur ديالنا، ال interrupteur ديالنا عندنا واحد ال vis يمكن لي نستعمل طورنوفيس ميريكان، نستعمل ميريكان او لا plat، على حسب ال vis اللي عندي وعلى حسب الدوزان اللي عندي. اذا الطريقة حنا غنهضروا عليها هنا، الطريقة هو اننا كنشدو الطورنوفيس غير بهاد ثلاثة ديال الصباع هما اللي كنحتاجوهم. كنحتاجو هكا كندورو غير به، كندورو الطورنوفيس بهاد الطريقة هادي، كندورو الطورنوفيس مثلا حنا شدينا وكدور يدينا غير في الخوا، وكنوليو عاوتاني نشدو كنستعملو غير الصبعان ديالنا. الطورنوفيس ديما كيبقى فراني بهاد الطريقة هادي، كيبقى الطورنوفيس ديما فراني هاد la pointe ديال الطورنوفيس مع الراحة ديال اليد، وكنعطيه واحد شوية ديال la force باش ما يطيحش وباش نتحرك. المهم الطريقة ديالي الان مثلا غادي نفتح، انا كنشد الطورنوفيس وكنفتح يدي الدور خاوية صافي، نخدم غير بجوج الصبعان كاع، ثلاثة اولا جوج راه ماشي مشكل. انا دابا غادي انا فتحت دابا كندير داكشي بسرعة، يعني كيسهل عليا الخدمة. فوق ما وقفت الطورنوفيس ما طاح ما والو، يعني السهولة في الخدمة والسرعة في الاداء. غادي نشد عاوتاني ال vis ديالي كذلك، غادي نبدا نستعمل غير جوج ديال الصبعان، يعني كنشوف ال position اللي غادي يريحني، كنشوف ال position اللي غادي يريحني، سواء هنا سواء هنا، على حسب اللي مرتاح. انا غير صبعاني ديما يكونوا قادرين يوصلوا للطورنوفيس. اذا دابا غادي نشد كندور دوره عامرة وكنرجع يدي في الخوا، عاوتاني نعاود كندير هكا بالزربه، كنحسب ال vis تزير وكندير ديك الساعة غادي يمكن لي نشد هكا باش نزير تزيره اخيرة، زيره اخيرة. كذلك عاوتاني في الافتتاح ندير فتحه اولى، نشد الطورنوفيس بيدي كاملة باش ندير فتحه اولى، ومن بعد غنشد بجوج الصبعان اولا بثلاثة الصبعان باش ندير له الموضع ديالو في راحة اليد، ومن بعد غادي نحل بكل سهولة اولا نزير بكل سهولة. نديرو بهاد الطريقة هادي عند disjoncteur ديالنا، ونديرو فيها الدرس القديم والدرس الجديد. هو كي غنديرو ندينيزيو واحد السلك هنا، الشدة ديال ال pince اللي كيف كنا قلنا بها كناخدو العبار اللي باغيين باش ما نفورسوش السلك نقطعوه، كنديرو frein. غادي ندوزو للسلك ديالنا، غادي نشوفو المسافة اللي غادي نديروها، وكنضغطو لحد ان كنلقاو مقاومة. دابا عندي مقاومة، هادو ماشي تيتلاقاو، يمكن لي نفتح ال pince ونولي ندير ندور السلك وندير عاوتاني من جهة اخرى، غادي ندير واحد الطراف وغادي نبرك تنلقى مقاومة. من بعد كنجر السلك ديالي، ندير طريقه باش نجرو، اما هكا اما الطريقة اللي غادي نرتاح فيها، ولكن باش ما يفلتش السلك وباش حتى كنتدي عرقانه السلك ما يفلتليش، غندير هاد الطريقة هادي. واليد الاخرى اللي شاده ال pince غنساعد بالابهام ديالي، هاد جوج صبعان هادو هكذا كنبقى ديما ال pince صافي ما يوليش يتحل، وغنشد السلك بهاد الطريقة هادي، وهاد جوج صبعان الابهام والسبابه غادي نشد بهم ال pince بطريقة بانني غادي ندفع للهيه، وهادو غادي نجر بهم الخيط اللي عندي بهاد الطريقة هادي. كيديني داليا السلك ديالي، كيديني داليا السلك ديالي. غادي نحاولوا نبرمو هاد السلك هذا حيت هو فيه بزاف ديال السلوك رقاق باش ما يوحليش في الدخلة ديال ال disjoncteur. الان غادي نفتح ال disjoncteur ديالي، الطريقة اللي قلنا عاد دابا، عاد الطريقة اللي قلنا، وغادي ندير السلك ديالي في ال port يعني ديال الغرض، وغادي نبدا نسد. غادي نسد مني غادي نحس بان ال vis زير، نقدر نستعمل اليد ديالي كاملة باش ندير دوره اخيرة باش نتاكد انني زيرت مزيان هاد ال vis هذا. الان السلك ديالي خنجر باش مزيان بهذه الطريقة. نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.